تعلم أن الإخفاقات هي مجرد عثرات على طريق النجاح، وأنها ليست علامات للتوقف. ملخص كتاب سر النجاح ليس سرا، قصص مشاهير صمدوا وحافظوا على نجاحاتهم. تأليف دارسي أندرياس. يعتقد البعض أن هناك سرا للنجاح. هل أخبرك به؟ لا يوجد سر من الأساس، إذ أن النجاح ليس إلا نتيجة للعمل الشاق والسعي المستمر للوصول إلى الأهداف. ولتكون أفضل مما كنت عليه بالأمس، لابد من أنك ستواجه الكثير من مطبات الفشل في طريقك نحو النجاح، ولا بأس في ذلك، ولكن عليك ألا تستسلم وأن تستمر في المحاولة إلى أن تصل لما تريده. ويمكنك التأكد من واقعية ما أقوله لك الآن، إذ سأسرد لك قصصاً موجزة من واقع حياة بعض الشخصيات المشهورة ممن واجهوا في حياتهم الفشل وحولوه إلى نجاحات مبهرة. الفصل الأول: استمر بالمحاولة مهما واجهت من فشل. مخطئ من يعتقد أن الفشل المستمر سبب لتوقف السعي، إذ يمكن للإنسان أن يواجه الفشل مراراً ليصل إلى نجاحات عظيمة. وكدليل على ذلك أشخاص عديدون، منهم إدوارد أركارو، فعندما كان في 15 من عمره بدأ سعيه لتحقيق طموحه بأن يصبح فارساً في ركوب الخيل. وعلى الرغم من أن بدايته لم تكن موفقة، إذ خسر 250 سباقاً، إلا أنه لم يتوقف وثابر لتحقيق انتصارات متتالية والفوز بجوائز عديدة. وهناك أيضاً ريتشارد باخ، الذي طرق جميع الأبواب ليتم نشر روايته، وعلى الرغم من أنه قوبل بالرفض لمدة 2 إلا أن روايته جوناثان ليفينغستون سيغال تصدرت مجلة نيويورك تايمز للكتب الأكثر مبيعاً. وإن كنت تظن أن الأمر ضرباً من الحظ، فدعني أقول لك إن قصة جاك كامفيلد ومارك فيرتون هانسون كانت مشابهة لريتشارد، إذ واجها صعوبات هائلة إلى أن وجدا دار نشر لروايتهما الشهيرة شوربة الدجاج للحياة، التي كانت بداية لسلسلة ناجحة من 65 كتاباً. من ناحية أخرى، هل تعلم أنه حتى رجال الحرب الذين تذكر أسماؤهم في التاريخ قد واجهوا الصعوبات كذلك؟ فمثلا وينستون تشرشل، على الرغم من تدني مستواه الدراسي وترتيبه المتأخر في المدرسة، إلا أنه كبر واستلم منصب القائد الأعلى للقوات البحرية، وعلى الرغم من تلقيه الهزيمة التي لحقت ببريطانيا في الحرب العالمية الأولى، إلا أنه لم يستسلم واستمر في مسيرته وأثبت جدارته مجددا عندما ساهمت قراراته بانتصار إنجلترا خلال الحرب العالمية الثانية. إذن هكذا هي الحياة، تقلبات ما بين الخيبات والانتصار، فلما الاستسلام؟ كذلك العلماء واجهوا العديد من الصعوبات قبل أن يرى العالم النور، وهذا فعليا ما قام به العالم توماس ألفا أديسون، إذ اخترع المصباح الكهربائي. لكن لنعد إلى قبل ذلك بقليل، قبل أن يسجل التاريخ اسمه وعمله. حينما كان طالبا ضعيفا رفضته المدارس، فاضطرت أمه لتعليمه في المنزل، ولم تفقد الأمل منه إلى أن أصبح من أشهر علماء العالم. وحتى عالم الفيزياء أينشتاين كان الناس يشكون في قدراته حتى ظنوه متخلفا عقليا، إلى أن أثبت علمه عندما نشر نظرية النسبية وحاز على جائزة نوبل في الفيزياء. فلا يمكن للحياة أن تهزم من يمتلكون الإرادة في مواجهة الصعوبات. الفصل الثاني: لا يمكن للحياة أن تهزم من يمتلكون الإرادة. تتعدد أشكال الصعوبات التي يمكن مواجهتها، منها ما يمكن السيطرة عليه، ومنها ما يظن البعض أنه عكس ذلك. وهنا دعني أسألك أمرا: هل تعتقد أن اللون أو نوع الجنس أو المرض أو الحرب يمكن السيطرة عليها؟ نعم بالتأكيد. وخذ مثالا ماريان أندرسون، رفض المجتمع صوتها فقط بسبب لونها، ولكن هذا لم يوقفها، حيث قامت بادخار ما يكفيها من المال لأخذ دروس في الموسيقى، وأخذت تبحث عن الجمهور في أي مكان كالقطارات ودور العبادة، وسعت حتى أصبحت أول أمريكية من أصل إفريقي تغني في الأوبرا، وفازت في العديد من الجوائز. أما ميري كاي آش، فقد كانت الصعوبات التي واجهتها تكمن بأن معظم زملائها في مجلس الإدارة من الرجال أصحاب التفكير القديم، لذا كلما عبرت عن رأيها كانوا يصفونها بأنها تفكر مثل النساء، وبالتالي كانت جميع اقتراحاتها تقابل بالرفض، لكنها صنعت مما كان يعد نقطة ضعف عاملا محفزا أبرزت من خلاله نقاط قوتها، وافتتحت مشروعها الخاص الذي يستهدف النساء، وبلغت مبيعات شركتها الملايين.
كان ذلك مشابها لما فعلته إليزابيث بلاكويل التي واجهت النبذة لأنها أنثى تريد أن تصبح طبيبة، لكن نظرات من حولها وآرائهم لم تمنعها من أن تكون الأولى على دفعتها، ولكونها وقفت في وجه الصعوبات ولم تتراجع كانت سبباً ليتقدم العديد من الإناث للكليات الطبية، فضلاً عن أنها أنشأت كليات طبية مخصصة للنساء ومنها مستشفى جامعة نيويورك. وبالنسبة لكريستي براون فمنذ طفولته عانى من الشلل الدماغي، لكن والدته لم تفقد الأمل به واستمرت بالقراءة له وتعليمه، حتى أنه وفي أحد الأيام اكتشفت أن بإمكانه تحريك قدمه اليسرى، مما دل على أن إعاقته بدنية فقط، لذا قامت بعرضه على الأطباء، واستطاع مع المحاولات المتكررة والإخفاقات المتتالية التي لم تحبط عزيمته أن يكتب روايته My Left Foot، وقد تمكن مع العلاج من السير والتحدث بشكل مثالي. إذن لا يمكن لأي عائق أن يكون حجة لإيقاف العمل، ولكن هل يمكن لشخص لا يمكنه الرؤية أن يكون كاتباً؟ نعم، وخير مثال هيلين كيلر، وهي قصة نجاح سطرتها الفتاة الصغيرة الكفيفة هيلين ومعلمتها آن سوليفان. فقد كانت هيلين متقلبة المزاج، الأمر الذي صعب من عملية تعليمها، لكن مصيرها تغير عندما قررت المعلمة آن مساعدتها، وفعلاً تمكنت من ذلك، وعملت الاثنتان على التعلم والتعليم الجاد إلى أن تحققت الغاية من التعب، وأصبحت هيلين قادرة على الكتابة والقراءة. ألم تقتنع بعد بسر النجاح الذي أقترحه عليك؟ إذن فلنتابع المزيد من القصص فيما يأتي. اقتباس: ليست هناك أسرار للنجاح، ولكنه نتاج للاستعداد والعمل الجاد والتعلم من أخطاء الماضي. الفصل الثالث: عدم امتلاك أي شيء لا يعني استحالة امتلاك الكثير مستقبلاً. قد ينظر البعض إلى حياتهم ويتحسرون على عدم امتلاكهم لأي شيء يأخذ بيدهم للنجاح، لكن هذه الظروف ليست حجة لعدم امتلاك الكثير في المستقبل، فعلى كل شخص أن يصنع من المتاح ما يرغب به. فنولان باشنل مثلا بعد أن باءت محاولته بالفشل للعمل في ديزني قام بتأسيس شركة الألعاب الإلكترونية أتاري، وكذلك كليف كاسلر كان يمكن أن يكون عدم امتلاكه لتوصية من وكيل للكاتب العائق الأكبر له، لكن أتدري؟ لقد ابتكر وكيلا مزيفا باستعانة من خياله الروائي، فأخذ يرسل التوصيات الزائفة لكبرى دور نشر الأعمال الأدبية، وقد نجح في توقيع عقد ونشر روايته Raising the Titanic. وكذلك الأمر بالنسبة لأبرز الممثلين، فقد بدأوا من الصفر مثل الباتشينو، فبعد أن دفعته حاجته للوظيفة إلى ترك مدرسة الفنون التمثيلية إلا أنه عاد إلى المسرح وأصبح من أفضل 100 نجم على الإطلاق. أو بإمكانك أن تأخذ أشهر مقدمة برامج أوبرا وينفري كمثال آخر على ذلك، فقد تعرضت للرفض فقط بسبب مظهرها، ولكنها أثبتت جدارتها على الشاشة. تختلف ردات الفعل بين الأشخاص تجاه الصعوبات، فقد يقرر أحدهم تجاهلها، وهناك من يحدثون الفرق كليون لينوود بين، إذ واجه صعوبة بالتنزه تحت الأمطار بسبب الأحذية غير المهيئة، فابتكر حذاء يجمع بين الأمان من الانزلاق للأحذية الجلدية وتجنب البلل للأحذية المطاطية. ومع الكثير من الصعوبات في البداية إلا أنه أسس شركة تزيد أرباحها اليوم عن المليار. وهنالك أيضا جستر كارلسون الذي اخترع ماكينة التصوير الجاف والتي آمن بأهميتها المستقبلية، ولكن للأسف تم رفض اختراعه كثيرا، ولكن بعد عدة محاولات غير يائسة اهتمت به شركة هالويد وأصبحت أرباحها تقدر بالملايين، وقد أطلق عليها مؤسسة زيروكس تكريما لهذا الاختراع. أما عن جملة ليست لديه أفكار جيدة والتي قيلت عن والت ديزني مؤسس شركة والت ديزني أحد أنجح شركات العالم لإنتاج الرسوم المتحركة، فكر قليلا، ماذا لو أنه استمع للمحبطين واختار أن يسلك طريق اليأس؟ ببساطة لما رأيت سنو وايت والأقزام السبعة وميكي ماوس على الشاشة. لذا مهما اشتدت الصعاب لا تتخلى عن فكرة أنت مقتنع بها. الفصل الرابع: مهما اشتدت الصعاب لا تتخلى عن فكرة أنت مقتنع بها. كاد خجل جين أوستن أن يمنع العالم من معرفة رواياتها، ولكنه لم يكن العائق الوحيد، فعندما استجمعت شجاعتها قوبلت روايتها First Impression بالرفض، ولكنها استمرت بالكتابة
وبعد 8 سنوات نشرت روايتها Sense and Sensibility، وأدى نجاحها إلى تكرار محاولة نشر كتابها الأول مع تغيير اسمه إلى Pride and Prejudice، وهي أشهر أعمالها. والآن فلتتخيل أن تصبح أحد عاداتك اليومية عملاً ناجحاً لك في المستقبل. لا تستغرب الأمر، فهو جيم كاري كان مجرد فتى صغير يسعى إلى إضحاك والدته المريضة بتعبيرات وجهه وحركاته الطريفة، ولكنه وجد في رسم الابتسامة هواية له. توجه إلى المسارح وبدأ بتقليد الفنانين وأضحاك الناس، ثم سعى لأن يضحك الناس من خلال شخصيته المتفردة. تم رفضه بالبداية، واستمر في محاولة إثبات ذاته حتى فعل حقا وأصبح من أشهر ممثلي الكوميديا. الصعوبات هي طريقة لإيجاد طرق جديدة أسهل للحياة، وربما الاختراعات تساعد العديد من بعدنا لكي لا يواجهوا الصعوبات نفسها. خذ مثالا في ذلك جاك كوستو، الذي كان على وشك التخرج من كلية الطيران البحري، لكنه تعرض لحادث سيارة أليم أفقده القدرة على استخدام يده اليمنى، وقد نصحه الأطباء ببترها، لكنه قرر التدرب تحت الماء لاستعادة سيطرته عليها. من هنا اكتشف حبه للغوص بالأعماق، فقام باختراع الرئة المائية، وهي علبة أكسجين موصولة بالفم، وقضى بقية حياته يستكشف أعماق البحار ويخترع معدات بحرية تساعده على فعل ذلك. وهنالك شخصية أخرى قد قيل عنها إنها بطيئة الفهم ولا تستطيع الالتزام بالقواعد الموسيقية، وقيل عن ألحانها بأنها ضجة صاخبة وسوقية. كانت تحيي الحفلات الموسيقية لكسب قوت يومها، وانتقدها النقاد أقصى الانتقادات، ولكنها لم تأبه لهم، فقد كانت تعرف أن موسيقاها ستتحدث عن نفسها ذات يوم. هذه الشخصية هي لودفيغ فان بيتهوفن، عازف الموسيقى الأصم، وهكذا أيضا ألكسندر غراهام بيل، والذي آمن بفكرة اختراع سيستخدمه العالم كله. ولكن في وقتها ظن الجميع أن فكرته فيها الكثير من العيوب، وحتى أنهم اعتبروها لعبة، إلا أنها كانت اختراعا استخدمه ويستخدمه العديدون ولا يستغنون عنه: الهاتف. فقرة بارزة من الكتاب. في بعض الأحيان لا يواجه الفرد بالضرورة فشلا حقيقيا، ولكن الناس تتنبأ له بالفشل، فنادرا ما يصل المرء إلى قمة سلم النجاح دون أن يلقى ولو شخصا واحدا على الأقل يتنبأ له بعدم قدرته على تحقيق النجاح. الخاتمة. أثناء السعي نحو تحقيق النجاح لا بد أن تواجه الصعوبات المختلفة جميعها، ويمكنك السيطرة عليها. كل ما عليك فعله هو أن تتمسك بحلمك وتستمر في السعي، وفي طريقك نحو النجاح ستمر بمطبات للفشل. لا تتوقف عندها، بل استمر إلى أن تصل إلى نهاية طريقك. سواء كنت تحلم بأن تكون مخترعا أو ممثلا أو طبيبا أو مهما اختلفت طبيعة حلمك، فإنك بالإرادة ستحققه حتما. فهذا سر النجاح، والذي يقول لك إنه لا يوجد سر في الأساس.